السلام عليكم اصدقائي، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. رجعنا اليوم في حلقه اخرى، واليوم غادي ندويو على لا جيني اليمونتير. بالضبط غنهضروا على واحد العمليه اللي كتسمى ليكستراكسيون، يعني الاستخلاص. ديما كنسولوا راسنا كيفاش جاتنا الزيت ولا العصير ولا القهوه، يعني نشوفوا الميكانيزم بالضبط كيفاش كيطرى في اليوم في هذه الحلقه هذه. دونك الدرس ديال اليوم هو ليكستراكسيون. كاين جوج ديال الانواع، كاين ليكستراكسيون بار بريسيون، كاين ليكستراكسيون بار سولفون. اجيو نعرفوا الاولى بعدا. الاولى هي فاش كنطبقوا واحد القوه ميكانيكيه على شي فاكهه ولا خضره، بحال التفاح مثلا غناخذوه كمثال. كنقطعوا التفاح كيكون صغير بزاف وكنطبقوا عليه الضغط بواحد الاله سميتها البريس بلاطو، وهكا كيخرج كاع هذاك الماء اللي كاين في هذاك الفاكهه. وهاد العمليه كنطبقوا فيها واحد القانون كيتسمى لا لوا دو دارسي. كولون كتساوي ك فوا ا فوا دلتا بي، غادي نشرحها من بعد. وباش كيكون عندنا المردود طالع كاين بزاف ديال لي بارامتر اللي كنتحكموا فيهم، بحال النوع ديال هذاك يعني شحال التمبيراتور اللي كانت في البرودوي، شحال د الوقت وحنا بريسينو، والبورسونتاج ديال تيسيو ابيمي. دونك هاد ليكستراكسيون يعني on exerce une pression suffisante sur la matière solide permet de récupérer une part importante de ces liquides par l'éclatement des parois des cellules et l'écoulement de ces liquides. Exemple le jus, l'huile. كنستعملوا البريس بلاطو في لو جو. اما الويل كيكون عندنا يعني ديال فيه انواع عاود هي وحدين اخرين غنقراوهم من بعد. دونك هنا فهمنا، ولكن باش يكون عندنا واحد المردود طالع خاصنا نتحكموا اول حاجه في القوه ديال هذيك البريسيون اللي طبقنا. ثاني حاجه ليبيسور ديال البولب، يعني شحال داك القد، او يعني شحال القد فيها 2 سنتيم 3 سنتيم ديال هذاك التفاح. حاجه اخرى خاصنا نشوفوا التمبيراتور ديال البرودوي، كل ما كان سخون كل ما كان يكون حسن، لانه كيكون دغيا كيسهل علينا باش يعني باش نعصروه. ثالث حاجه هي البورسونتاج ديال تيسي ابيمي. رابع حاجه هي دوغي دابليكاسيون. دابا اجيو نشوفوا النوع الثاني شنو هو. النوع الثاني اللي هو بار سولفون، كتكون سوليد ليكيد او لا ليكيد ليكيد. غنشوفوا دابا السوليد ليكيد هي مثلا الحاله ديال القهوه، يعني كيكون عندنا الماء هو المذيب وكيكون عندنا القهوه هي المذاب. من بعد كنفرقوهم، يعني حنا كنستخلصوا النكهه والمذاق والريحه بدون ما يبقى عندنا هذاك الغيزيجو ديال البرودوي. يعني غادي نقولوا extraction par solvant. Solide liquide est une opération de transfert des composants solubles de la matière première vers un solvant. Il se termine par séparation des solvants solutés. بعد كنديروا distillation séchage، بحال مثلا القهوه كتكون عندنا solide liquide، وحتى هي كتكون مع لا لوا ديال دارسي اللي كيساوي كولون كتساوي ك فوا ا فوا دلتا سي. شنو هي ك؟ الك هي لا كونستانت ديال البرودوي، الA هي لا سورفاس دو كونتاكت entre le produit et le solvant، والدلتا سي هي لا ديفيرونس دو كونسونطراسيون entre le solvant et la soluté. وحتى هي كاين دي بارامتر ديال الروندمون اللي كيتحكموا في الروندمون اللي هما البي اتش، لاجيتاسيون، l'état de soluble, température du produit ou la nature de solvant utilisé. بحال مثلا واش كل ما حركنا كل ما كيكون حسن ليطا دو سوليوبل، يعني واش كان قاصح، واش يعني كان بودره ولا كان حجره، بحال الحجره مثلا، واش القهوه كانت بودره ولا القهوه كانت حبوب. لا تمبيراتور ديال هذاك الماء واش كانت سخون ولا بارده، الا كان الماء سخون راه كيكون عندنا حسن. ناتور دو سولفون، واش مثلا استعملنا الماء ولا استعملنا الزيت ولا يعني فاش ذوبنا ديك القهوه. وهاد الاكستراكسيون بار سولفون كدار بجوج ديال لي تكنيك مهمين. كاين اول تكنيك هي ليميرسيون. ليميرسيون كيكون عندنا بحال شي بول كبير كنديروا فيه الماء كنكبوا فيه القهوه وكنخلطوها، بحال اللي كنديروا في شي فاش كتكون عندنا نيسكافي سريع التحضير كنديروها وكنديروا السكر وكنكبوا الماء وكنخلطوا. دونك هذه راه هي ليميرسيون.
ولكن فاش كندويو على البيرسيلاسيون هي التكنيك الثانيه. شنو كنديرو؟ هي بحال مثلا اللي كتكون العصاره د القهوه اللي كاينه في القهاوي، كتكون البودره كدار ومن بعد كيدوز عليها الماء وكتصفى لنا لتحت وكيخرج لنا غير داك السوليسيون اللي فيها سوليتي، فيها السوليتي وفيها السولفون بجوج مع بعضياتهم. ولكن كيبقى عندنا داك القهوه من بعد داك التخت كيبقى بوحدو كيتكب من بعد. دونك هادو هما جوج ديال لي تكنيك اللي كاينين في ليكستراكسيون بار سولفون. وعاود حاجه اخرى اللي ضروريه باش هادشي كامل يتحقق هو لو كومبوزي ريشيرشي دو اتر سوليبل دون لو سولفون. يعني هذاك الشيء اللي حنا كنقلبوا نستخلصوه اولا نستخرجوه ضروري ما يكون قابل اصلا للاستخراج في هذاك لو سولفون. مثلا القهوه في الماء ياك سي سوليبل، ولكن مثلا الا جينا نديروا القهوه في الزيت راه ما غاديش نستخرجوا ديك النكهه ولا المذاق ولا اللون ديال القهوه. هذه كانت واحد النظره عامه على ليكستراكسيون بار بريسيون ليكستراكسيون بار سولفون.